السلام عليكم سي بشير. سيدي سمحان، بغيت نسولك على اللباس اللي صورنا الصباح. مرحبا، ها هما اخويا. الثمن ما نعاودلكش، شي هادي بداك الثمن اخويا بشعيب. سولي على راسك اختي، ولا زقلتي بحال هاد الهوته هادي عرفي راسك راه انت اللي فيك ال défaut. لا شي اتوب رميساء، ها هي، اجي هنا دابا، ها انت ها هي اخويا بشعيب. تخيل تخيل اخويا هاد الزين هذا، هاد الزاز هذا ب 1400 درهم السي بشعيب. اش بغيتي؟ تسولو تسولو. اسمع، من اخر ما كاين في الثلاجة عاوتاني والجدول اللوينات ديالها حتى هما. السي العلامي، ها انت بغيتي تليجه اخويا؟ إيه. ها تليجه هادي original. هي اللي بغا. هادي حريره الدوده. حتى انت بغيتي تليجه، ما توحشتيش هاد الوقت التليجه هادي. ها انت. جبنا لك الوينات مسطين حاطين ديال الهبال. ها تليجه موضة original، حتى اللوينات unique. شوف بحال هاد اللوين هذا كيفاش داير، وهادي ديال ال mousseline de soie ماشي العاديه. راه حيت التليجه دابا بحال هاد التشكيلات هذا كيشبه لنا ولاو كيديروا رخاصين 400 500، هادو ب l'original. ليا سمحان خويا. أخويا. Yves Saint Laurent هي خدمات بزاف. خدمات الصراحة واعره، ولكن يسمح لينا ال client اللي شراها حيت كدير 2500 prix fixe ديالها، حيت دابا بقاو فيها اخويا بشحال غير هاد ثلاثة ديال اللوان. هاد بقاو فيها هاد اللوين هذا وهاد اللوين هذا وهاد اللوين، هاد اللوين هذا راه فين تلقى هاد البريكات؟ شحال؟ 2500؟ لا، غادي حيت بقاو فيها ثلاثة ديال اللوينات غنديروا شوية ديال الصور معاهم، 2200 livraison فابور. سي محمد، وريني شي حاجة ديال الثلاجة المبره اللي ناقصين فيها في الثمن ولا شي حاجة يعني قل من هادشي ديال بحال هادشي اللي وريتي دابا ديال 2200 درهم، شي وحيده ناقصه. تقدر تقطع دابا اخويا بشحال حتى نوجدك. هي. واخا بشحال. على السلامة سيدي، على السلامه. مشيت لل dépôt. على السلامه، على السلامه. ولكن ما قدرتش نجي حيت مشيت على رجلي خويا. شوف كي داير. الله يسمح لينا منك، الله يسمح لينا. شي جبتهم على رجليا وجيت. ايوا قول شي ثمن عاوتاني دير دابا واحد سخفان، دير شي ثمن سخفان. ثمن سخفان. هذه عندنا فيها الوان بزاف، هذه عندنا فيها الوان déjà مبرة، هذه عندنا فيها الوان déjà مبرة، هذه عندنا فيها الوان. هذا التشكيل هذا كاين الخير موجود. الا بقيت كنوريك خويا بشحال عندي les articles بزاف فيهم. دابا بحال هذه راه 800 درهم، هذه 16000 ريال. شوف سمعت كتبان كتبري بحال اللي داير عليك اللام. ما شنو خصك السي بشحال؟ بغيت شي مبره Yves Saint Laurent، شي حاجة تكون في المتناول كتلعب ما بين 900 800 700 بحال هكا، ما نلقاش عندك؟ لا كاين هذا. هي. 900 درهم، هذيك كنا درنا ليها 900 درهم، ها هي، ودرنا لها في ال solde 600 درهم. ها. هي. Velours Yves Saint Laurent. دابا الاغلبية كيسمعوا ال velours راه كيقولوا راه سخونة. لا اختي، اجي قربوا حدايا عفاكم. ها انت شوف، هي transparent. دابا هاد النفخة هادي راه كنحس بها ديال هو ال climatisé داخله تما. احسن لون في العالم هو هذا الشيء اللي غنقول. اجي لا. شنو السي محمد، الله يحفظك، الله يكبر بك، هذاك الشيء اللي الله يضح الله يضح. لا لا يضح. كلشي ديالكم تماكم عتاب. واش مشاريه ولا مساري؟ انتم كتسطاو عليا ولا دايرين لي شي prank كاميرا خافيه؟ شنو؟ شاري بغينا، عطينا الصريره على الطلب، كلشي كيسول عليها، عطينا اللوينات. الصاري ديال بدر هاري، اجي معايا. ها هو، شوف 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 هات هات، شوف شوف شوف، هبط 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 هبط. خير تبارك. صحابك جايب لك كوبون ولا جوج. ورينا واحد حنا بلا الجامع. ها انت باش تعرف هاد الصاري هذا، ال client بزاف كيوقع لهم واحد اللبس فيه، ما كيعرفوش ما بين الغالي والرخيص. راه نقدر نصور لك اختي دابا بحال هذا، شوف هذا راه 300 درهم اختي. اجي معايا، هذا راه ب 1700 درهم، حنا دايرين ليه ال solde ب 1200 درهم على حساب ال tissu اللي محطوطة فيه الطرزه اختي، باش تكون عارفه المسالة. ها هو غيوليها 200 درهم. لكن اختي راه شاريه حصيره، شاريه جفاف، راه ما شارياش الثوم، مع كامل احتراماتي الثوم. اجي معايا، ها. شوف دابا هذا خويا بشعيب شحال تقول فيه هذا المترو؟ اي مول صاري بغيتي تشري من عنده قول له عيطوه لك بحال هكا. هانتي دابا هذا فيه 4 متر، شوف الطاويه ديالو كيفاش دايرة. اجي معاه، شوف هذا خويا شحال الطويل فيه، ها راه الثوب هذا. شوف هنا اختي، شوف la finition، اجي شوفي la finition، شوف اختي شوف la finition، قرب كيبان لك شي خيط هنايا بحال شاريه ثوب مبطن بالكرتون. اختي هذا احسن صاري كاين في السوق، الا كنتي من العشاقه ديال الصاري دابا ونيت هو tendance هاد la matière هادي، جي عند رميساء اكتشفيها وشوفي بعينك. بغيت شي بغوشي فيه اللوان، شي حاجة خفيفة، شي 3 متر، بغيت هاد الدريه. باقي ما تسمع. ساليتو، بغيت شبعتوش. لا ما واش غنوريو كلشي في دقه واحدة خمسة؟ لا شوية الذوقنا الذوق. انت راك وصيتيني في الكواليس، قلتي لي داك الشيء مخبي ما توريش، هذه ما الذوق. قال لك تتجي. نوريك داك الشيء اللي كاين، مازال. بشعيب راه عنده brochet ب 90000 ريال، 6000 درهم، تكاشط ديال 7000 درهم، ما كيصورهمش لكم كاع. اجيو عنده المحل شوفوهم فرشوه. هذا ديال اللي لبساتو لطيفة رأفت، سموه قفطان ديال لطيفة رأفت، شراتو من عندنا. كاش رحي جريت. جريت وجريت. ها هما اللوينات ديالو، brochet de soie imprimé. الثمن ديالو سي بشحال هذا؟ ايه. ها؟ شحال الثمن سي بشحال؟ 1300. مرحبا بصحة. ديتو ثاني؟ ايه، بغيت شي brochet simple، شي حاجة خفيفة وثمن زوين. ما اسمها. شفتش، سولني اخويا بشعيبه وحدك في فيترين قرب. ها ما كنوريكش انا. اجي اختي، هذه راه عندي في شحال ما نقول لك 100 زواقه، 200 زواقه. شحال عندك خويا بشعيبه؟ ايه، والازمنه كذلك والأثمنة مختلفه. كتختلف. زويونين وخفافين. هذا cotonné مقطن باش ما يعرقكش اختي ولا يصهطك هذا. ايه، شنو هاد ال calculatrice التليفون هذا؟ حتى هذه طمعتوا فيها تبيعوها انتم، بيع وشري. هذه راه TPE، كيخلصوا الناس بالكارطه، اللي ما بغاتش تهز فلوس كتخاف اخويا بشعيبه. لا، كنسمع داير التليفون كدا هكا، كنسمع. لا بل لا، غنصوروها نديروها vidéo promotion حتى هي. بحال الثليجات بشعيب راه كيسولديهم، يعني 300 درهم عنده في المحل. بالنسبة للناس الدرويش، هذاك اللي قال هاك يا الفقيره، هاك هاك يا الفقيره، تبرعي، هاك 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 الدرويش، هي هاك. ها هي الهوته ديالك عند بوشعيب، pièce تكشيطتك ثاني. مرحبا. انت غادي تلبسي مع لاله ومولاتي، فهمت؟ مرحبا. ها 6000 ريال بحال هادو، ها 6000 ريال عند سي بشعيب. ايوا اسمح. ها. شنو قلتي؟ اش غتوري؟ قلتي انا نوري لكم وسكتي، ما عرفتش كيفاش غتوري لينا. وداك الشيء اللي خصو يدوز في الكواليس دوزتي انت انا نيشان. كاين ماشي مشكل. ماشي مشكل. هذا سميتو اسمع اسمع، انا عايق عليكم مزيان، ال backstage ب l'anglais، الكواليس، ال backstage. كي جاتكم l'anglais ديالي؟ قبلوا عليا. المهم تفهموني، ال backstage. ها شوف. هذا ثلاثه. Yves Saint Laurent سير على شي Yves Saint Laurent اليوم يسكت له القلب. جديدة وزوينة. اليوم مع الحاج، مع السي الحاج، عمرك ما تحتاج واخا تهواز، ياك السي؟ كي كتطلع هذا هكا، يقول لك انا كيجي عندي غير الضواقي، ما كيجيش عندي السواقي. هاك. شوف هذه بحال هذه دابا السي العالمي قال لك لا ما نصورهاش انا، تا العالمي ولاو فيه ديك القوالب اللي كنا كنقولوا الواحد اللي غادي في الجنة فينا تا هو ولا ما فيهاش يخبي. بزاف هذه، فاش غتصور؟ هذاك علاش بغيتش تصور؟ صافي. زيد السي محمد. اسمعها في الفيديو هذا دبرت عليها. شنو خصكم هنا؟ لا والو السي محمد، حدك انا بارك هادشي هذا، خلي ال client stop. اللي يجي المحل. stop.